تعالوا مع بعض نسمع أصوات القلب الطبيعية والغير طبيعية. فصوت القلب الطبيعي اسمه لبضب وصوته كده. أما لو الشخص ده عنده aortic stenosis ودي بتبقى عبارة عن ضيق في الصمام الأورطي، فصوت القلب عنده كده. أما لو الشخص ده عنده pulmonary stenosis ودي بتبقى عبارة عن ضيق في الصمام الرئوي، فصوت القلب عنده كده. ولو كان الشخص ده عنده tricuspid regurgitation ودي بتبقى عبارة عن ارتجاع في الصمام ثلاثي الشرفات، فصوت القلب عنده كده. لو كان الشخص ده مصاب بالميترال فالف برولابس ودي بتبقى عبارة عن تدلي في الصمام المترالي، فصوت القلب عنده كده.